بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. ما شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فعلم ما لم تعلموا فعلم ما لم
هو الذي أرسل رسوله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله الله الله، ما شاء الله. ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله الله، ما شاء الله. ما شاء الله. محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله ما شاء الله. محمد رسول الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. الله الله الله، ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. تراهم ركعا سجدا يبتغون تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. الله. سيماهم في وجوههم سيماهم في وجوههم من أثر السجود. الله الله. محمد رسول الله ما شاء الله. محمد رسول الله
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة الله. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه كزرع أخرج شطأه كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله.